لما كنت في الاحلام قلت احلم كل يوم بالجوز وازهزهم كما القرطاس بحبه جوز، اتاري القسمه مش ليا وحظي دمعتين بالجوز. قلت اضحك على نفسي وعيشها بس كان ارجوز. معانا الشاعر رزق عصام رزق. مصر يا أرض الكرامة، أرض المحبة والجنون، صعب على اللي يدوس ترابك إنه يغدر أو يفول أو يفكر حتى مرة أو في لحظة من جنون إنه ينسى الشعب الأسمر صاحب القلب الحنون. بعد البسملة وحمد الله وصلواتي على نبينا محمد نهديك وسلاماتي، سلامنا ابويا وامي واولادي ومراتي وجميع حبايبي وصحابي واولهم اخواتي. وابدا سلامي وابدا كلامي معاكم يا عزماليه بكلمه حب وحنان من ارض سحريه لارض مصر الحبيبه الطيبه دي، ام البساط الاخضر ومية نيل فضية، مشتاق للون الأراضي، مشتاق لمية بلادي، مشتاق لبسمة ولادي، وعطف أبويا وحنان أمي، مشتاق لبشرة رقيقة لونها كمرية، مشتاق لنسمة رقيقة تغذيني، بشرط تكون النسمة مصرية. أنا اللي ترابك يا بلدي عشقته من قلبي، حنيت لليلك الهادي وقمرك نور هنا دربي، حنيت لمية نيلك الصافي وليلة حب وردية على الشط تحت الشجر، وأمان ياخدني في دنيا سحرية، وصوت بلدك يا بلدي وهي بتعزف أحلى أغنية، وصوت أذان بشوف الليل بكلمة حق إلهية ونظرة عين من الأحباب بتملى القلب حنية. عاش ترابك يا مصر يا تاج لكل دولة عربية. يا